لعبة زوينة بزاف عجبتني. أمل الشعوب من قلبي حبيت بس. أمل الشعوب من كل قلبي بقلك إنه بتجنن، بحس نفسي بيها حد تاني خالص، بعمل كل اللي نفسي فيه. هذه معنا بس لعبة، هذه حياة كاملة كاملة. رايقة كتير، بقضي ساعات على النت بلعبها وما بمل. حلوة يا عمي حلوة، زي ما تقول الأغنية، تلعبها كبير وصغير. لعبة زوينة بزاف، واو حاجة رائعة مغربي، شي حاجة طوب. ودي المرافق ديالي لعبة ويلا خوار صافي. مرحبا بكم تما ديال السماغ اللعبة، انا امل الشعوب. هاد اللعبة فولكين باراي كانت عرابت اللي غلط فجيجت بارا، الف مرحبا. يركز انت مغاريني فرقانتي فرقيني فكرتي فكري ما يمزي ما يمقر ما يغزي ما يكزر ما يدي ما يزيد ما يقر ما يلقون ما يخدر ما يملون بركة كله دا غير يترنا غير تدون في جيش غد ساعر. I've played a lot of version of Appeals, but yet I've never seen a more organized community than the one in the Malaysian version. It is not just here. It's not. It's a whole life. You feel like you have a real family right there. It's not even a dream. A dream with a brilliant puppy there. يا إلهي، إلى أين سأذهب؟ هل من أحد هنا؟ هل من أحد؟ أتسمعني؟ مرحبا، أهلا بك على أرض أمل الشعوب أيها الفتاة. ماذا تقصد بأرض أمل الشعوب؟ ولماذا ترتدي مثل قطاع الطرق؟ ليست مضحكة. آسف، أنا أودع دليل آيبوت، وهذه أرض أمل الشعوب. ستجد هنا المتعة والمغامرة التي تستحقها، وستكون واحدا من ملايين المغامرين.
اللعبة زوينة بزاف بمعنى الكلمة. وهذا هو المرافق ديالي تنقدمه لكم. يا سلام، هذا هو انا يامي كاجي معكم دائما في لعبة أمل الشعوب. مرحبا بكم، لعبة خطيرة. اشترك في